فتة الشاورما. الشاورما هي لحالها حكاية، كيف لو صارت فتة؟ الفتة غرامية. أول شي بدنا نتبل الدجاج بالبهارات المكتوبة تحت الفيديو. نحط كل البهارات مع معلقتين من الزبادي، معلقتين من الخل، خل أبيض أو خل تفاح، وعصرة ليمونة كاملة، وفصين من الثوم مهروسين. نمزج المكونات كلها مع بعضها. الليمونة اللي عصرناها ونحط قشرة على جنب لحتى نضيفه على تتبيلة الدجاج. وورق الغار. بقطع الدجاج بشكل طولي مثل الشاورما، وبعدين بحطهم بالتبلة، بتركهم أقل شي نص ساعة لساعتين، ليلة كاملة يعني بكون أحسن وأحسن. عنا هون خبز اللي بدنا قسمناه وبدنا نقليه أو نخبزه بالفرن أو بال air fryer، الطريقة اللي بتناسبكم. بنحط الصوص فتة، يعني أكيد في طحينية، الزبادي والثوم واللبن وطحينية.